الله يحفظ، يوليو دايرين لكم شي حاجة هنايا نهار الافتتاح. اغلبية الحوايج كيتخدموا نهار الافتتاح. تشوفوا الجفاف كيفاش تشفر، الطريقة باش تجز، يعني لا حول ولا قوة الا بالله. هادشي اللي غنقول راه قسما بالله اذا كنعاود لكم هادشي ولحمي لحمي مبورش عليه. شوفوا، تخيلوا، شوفوا معايا هاد الكاميرا هذه اللي كانت شاده la caisse. السلام عليكم الاخوان، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد كيف ما وعدتكم الاخوان في الفيديو اللي قبل من هذا، قلت لكم الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون موضوع خصيصا على الصالون ديالنا. هذا هو الفيديو الاخوان، غادي نعاود لكم من الاول حتى الاخر. انا كيف ما كتشوفوا معايا شعيب في l'appel باش نعاود. السلام عليكم الاخوان. كاملين. دايرين الخوت بخير. كيف ما كتشوفوا هو شعيب معنا دابا الاخوان، وغادي نبداو ان شاء الله. نبداو من الاول، غنبدا لكم من الاول وحنا غاديين ونوريكم شي لعيبات هما عندي هنايا. كيف ما كتعرفوا جاتنا الفكرة انا وشعيب وحمزه، كنا جالسين قلنا اشنو غنديروا. في الاول كنا باغي نديروا projet ديال الحوايج، ياك شعيب؟ هادشي اللي كاين. هذا باش نفهموا من الاول، كنا جالسين، كانت الفكرة عندي انا وحسين، كنفكروا باغي نديروا projet ديال الحوايج، هذه هي اللي كانت. داوين على ال projet ديال الحوايج، جا عندنا حمزة الدري صاحبنا، قال لنا انتوما راه كاين اش بان لكم بلا ما نديروا projet ديال الحوايج نديروا صالون، وراه هل زعما الفائدة اللي فيه هو باش كيتميز وشنو يعني، ورانا بزاف ديال الحوايج في الصالون. صافي حيدنا حنا الفكرة ديال الحوايج ولينا باغي نديروا صالون. قنعنا صافي، قلنا غنديروا صالون. غنديروا صالون. اصلا déjà باغي ندخلوا، باغي نديروا projet كيف ما كان، غيكون غير projet زوين وكذا وهذا، صافي ندخلوا عليه. فاش شرح لنا البلانات ديال الصالون بانت لنا الفكرة زوينه، صافي قلبنا على محل بحالنا فحال الناس، كندورو كنقلبوا، بان لينا داك المحل في ال centre، كان DeFacto جوره DeFacto، donc محل فهمتي، واخا حتى بغيتي دير des sponsors شي لعيبة ساهله، DeFacto كاين المحل وراه. لقينا المحل، مشينا تفاهمنا مع السيد، تفاهمنا على الثمن، سنينا معاه contrat، دزنا لمرحلة التصليح. لا تخيلوا معايا بعدا الاخوان الامور غادا ميسرة. تخيلوا معايا المحل اللي كنا دايرينو حنا في راسنا زعما الشكل ديالو، مشينا لقيناه هو داك الشكل اللي كيف ما كنا باغينو حنا، كيف ما كنا كنقلبوا صراحة لقيناه هو، لقينا ديك المواصفات لقينا في داك الصالون اللي بغينا. c'est bon دزنا الاصلاحات. دزنا الاصلاحات. صافي دزنا الاصلاحات، شفنا المعلميه، شفنا اللي غي انستاليو لينا الضو، غي انستاليو لينا داك الشيء كامل اللي غادي يحتاجو في الصالون. تخيلوا معايا كلشي خدام، كلشي خدام. حسين كيكوموندي مرايات من les pages، حنا كنمشيو نجيبو السلعة ديال البني وداكشي اللي خاصنا نديرو في الصالون، اي حاجة نهزو حنا صافي. ماشي مثلا كنشوفوا ناس اخرين يجيو داكشي، كنمشيو نهزو السلعة بوحدنا، كنعطيو للناس اللي غيخدموا داك، فهمتوا؟ حنا واقفين على ال projet، واقفين عليه، حيت حنا صراحة بدينا بواحد الحب، صافي دخلنا عليه motivés، صافي دخلنا عيطنا على الناس، على اللي غيانستاليو لنا الضو، الكاميرات، داكشي كامل اللي غيحتاج. صافي من بعد فاش صلحنا ندوزو للمرحلة اللي طلعنا غناخذوا فيها السلعة الكازا. صافي طلعنا ديك الساعة باش نشوفوا محلات باش ناخذوا السلعة، ناخذوا لافتيت، الكراسة، السوشوارات، البياسترات، داكشي كامل اللي كيحتاج الصالون، البرودويات. ولكن بلاتي قبل باش تعرفوا نتوما الاخوان، تخيلوا معايا فاش كنا حنا في الاصلاحات، حسين كان كيشوف شكون اللي غيخدم معانا، شكون اللي ما غيكونش، شكون اللي كان دوا مع واحد البنت تواصل، هي اللي دوات معاك ياك؟ كانت صيفط لي النمرة وقيلا شي دري كان صيفط لي السي. كان صيفط لك. انا كنت اصلا ديك الوقيته كنقلب على شي بنت اللي غتخدم معنا في l'esthétique في الصالون كما كتعرف. تخيلوا معايا من ولينا كنطلعوا لكازا لقينا البنت تفاهمنا معاها، قالت لنا صافي. هذيك الساعة كانت باقي لنا شي شهرين وقيلا باش نديروا الافتتاح ولا اكثر، شي 3 شهور. لا شي بحال باقي لنا شي شهرين ولا شهر ونص وقيلا كاع، كنا صافي الساعة صلحنا كلشي كناخذوه في ال matériel. صافي تخيلوا معايا كتطلع معنا الاخوان، كتمشي مع هاد البنت، كتطلع معنا لكازا، كتضرب معنا تماره، كتمشي كتقدى، كتورينا شنو خاصها، اي حاجة بغينا نتقداوها كتمشي. قالت لك انا غنوريكم البلايص اللي كنعرف ونوريكم حتى دوك البرودويات اللي غنخدم بهم وداك الشيء مزيان وكذا. كتمشي معنا هي من نهار ولينا كنمشيو aller-retour. تخيلوا معايا كنفيقوا في الصباح وكان رمضان، ياك شعيب؟ في رمضان، كان رمضان في الصباح، كنفيقوا في الصباح، كنديماريو الطوموبيل، كنطرقوا البنت، كنطلعوا لكازا، كتمشي معنا يوميا. هي وقفت معنا ديك الوقفة الاولى ديال صافي بغاتنا غير امتى نفتحوا الصالون، امتى نبداو. ولات. وتخيلوا وفاش خدينا كاع ال matériel واجلنا الافتتاح، كنا باغي نديروه اجلناه، يعني خدينا كل شيء واجلنا الافتتاح، ما درناش. كنا دايرينه في واحد la date وقلبناه ولينا دايرينه في la date اخرى. تخيلوا معايا، ولاو كيجيو عروض من صالونات اخرين باش تجي تخدم، وكتصون لنا كتقول لنا انا ما باغيش نخدم في صالونات اخرين، انا باغي نخدم معاكم، انا كنتسنى فيكم نتوما امتى غتحلوا، راه الصالونات كيعيطوا ليا وراني باغي نخدم، وحتى انا باغي نتحرك وباغي ندير وباغي ندير. تخيلوا معايا، يعني السيدة معانا ما عندهاش يعني شي حاجة. صافي، هي مهما كتقول لك انا غنوض غنمشي معاكم غنتقدى هذاك الشيء، صافي السيدة باغا معانا. كيف ما قال لكم شعيب، كيجيو عروض وما بغاش تخدم، صافي هي باغا تخدم معانا. غنشوف plan. المهم ندوزو للمرحلة اللي كنا ليها غادي نديرو الافتتاح. اول حاجه، شي ناس جاو عندنا قبل ما نديرو الافتتاح، قالوا لنا شوف، ننصحكم نصيحه، ما ديروش الافتتاح، راكم عارفين عين بنادم خايبه، وهنايا هاد البلاصة هادي راه بلا ما نقول لكم عليها، يعني هاد البلاصة ما خاصكمش ديروا فيها الافتتاح، الله يحفظ يوليو دايرين لكم شي حاجة هنايا، ولا نهار الافتتاح اغلبية الحوايج كيتخدموا نهار الافتتاح، كيكون الناس بزاف والرواج، راكم عارفين نتوما بنادم فرحان ما غاديش يشك في شي واحد، يعني اللي جاي يدخل الصالون فهمتي، الرواج ديك الساعة ما تعرف حتى شي حاجه. ودابا المشكل، تخيلوا معايا الاخوان، ماشي كتسمعها من عند واحد، راه جات من عند عندنا وحده بزاف. وواحد بزاف. الراجل وواحد مول الحانوت كيقول لك خويا ما ديرش الافتتاح، باغي تخدم ما ديرش الافتتاح. كنقول ليه علاش؟ كيقول لي انا قلت لك تفادى المشاكل، ما ديرش الافتتاح. oui. المهم ما علينا، حنا ضربنا في هاد الفترة كاملة ودرنا الافتتاح، حيت داك النهار كنت فرحان فيه زعما بصح. درنا projet ديالنا وفهمتوا وأول projet. كنحس اول خطوة فهمتي درتيها في حياتك زوينه، يعني فرحان بداك النهار، خاصني ضروري نديرو. واخا تجي تقول لي ما ديرش الافتتاح ولا كاينه هادي ولا كاينه هادي، ما غتقنعنيش. هذاك النهار هو اللي غنفرح فيه، هو اللي غادي ندير فيه الاخوان الافتتاح. درنا الافتتاح بحالنا بحال الناس، الدقة المراكشيه، داكشي حليبات العيبات. درنا الافتتاح راكم شفتوه، كلشي شاف الفيديو، راكم شفتوا الافتتاح كيفاش داز داكشي. يا سلام. ندوزو اخويا شعيب المشاكل، صافي ندوزو. ندوزو للمرحلة ديال المشاكل. الافتتاح. صافي، وحنا اشنو بدا كيوقع؟ دابا هنا غيبداو بعدا. تخيلوا معايا، البنت اللي كانت باغا تخدم معانا، هادي غنبداو باول حاجه، غنمشيو معاكم حنايا étape par étape. هذيك هي اول حاجه. اول بنت بغات تخدم معانا، اول بنت تخيلوا معايا جات في الصباح مع 10 الصباح، كتقاد في السلعه، كتقاد في داكشي اللي خاصو يتحط، كل حاجة في بلاصتها، قادت المسائل ديالها. او قبل من هادي بعدا جات اول cliente عندنا للصالون، اول cliente جات للصالون جلسات. هادشي كيقول لكم انا ما كنتش حاضر فيه، هذا هو اللي كان ديك الساعة كان هبط هو للصالون، انا ما كنتش. اول cliente جات طاح الضو ديال الصالون. تخيل معايا، يلاه درنا ال séchoir باش يصوب ليها حمزه، فالضو في الصالون طاح، صافي مابقاش باغي يخدم. تسنينا. شوف كيفاش بادية. شوف كيفاش بدات هذه اول cliente. يعني شوف تخيل معايا، مني كنديرو في الضو والو، حتى شي حاجة ما بقات تخدم، وهي تقول لنا صافي ماشي، يلاه بدا لها حمزة شويه، يعني بدا لها الضو في شعرها، وهي تقول لنا صافي انا راه غنمشي، ما انا مزروبه وكذا وخاصني نمشي. وناضت مسكينه مشات، وقلنا لها سمحي لنا وكذا وهادي وهادي، ومشات. هذا المشكل الاول. صونينا على جات واحد البنت اللي دايرين معاها غتخدم. هذيك راه دايرة معانا كتستشف، هي كتقاد في السلعه. كتقاد في السلعة وداك الشيء. كتقاد في زيد داكشي نقص ديالها. ليهم شعيب باش ما نطولوش ليهم القصه. شنو وقع معاه فاش جات تستشعب في السلعة في الصباح يا ربي، وقالت لك غنمشي نتغدى ولا شنو شي لعبه بحال هكا، ياك؟ صافي سالات، قالت لنا انا غنمشي نتغدى بحال هكا، قالت لنا غنمشي نتغدى وغنرجع. تخيلوا معايا مشات تغدى، ما بقينا سمعنا عليها حتى شي خبار، لا appel لا والو، ما بقينا سمعنا والو. مشات مرة. ما كتجاوبش. كنصوني شنو وما السبب؟ بغينا كتجاوبش. نعرفوا. والو. سير كمل. ما فهمنا والو، ما درنا لا حتى شي حاجه، كلشي كان مزيان، 4 شهور وهي كتطلع وتهود معانا، كلشي مشات كان بلا هو حتى شي هذا. سبب. مشات بلا يعني حتى شي السيدة سبب. كانت 3 شهور ولا 4 شهور وهي كتطلع معنا لكازا وكنت واقفة معنا على ال projet باش تخدم فيه، هي مشات. ما جاتش. ما جاتش. واخا هنا كاينه واحد العلامة ديال X. هنا ولينا شوي، هنا باقي ما كاينه واحد العلامة ديال X ومع ذلك باقي ما فاهمين والو، ما فاهمين والو. بدينا خدامين. جاوب. جات بنت اخرى تخدم معانا. بنت اخرى ثاني. جات تخدم معنا بنت اخرى. تخيلوا معايا، جات بنت كتقول لك السلام عليكم، انا راه عندي وليدات وكذا وباغا نخدم، واش قدروا تعاونوا معايا؟ راني ما لقيتش الخدمه. قلنا لها مرحبا، شنو كتعرفي ديري؟ دوينا في ديك الهضرة، نو انت كتعرف شنو كتعرفش. كتعرف كل شيء. جات درنا معاها الغد الثاني مع 10 الصباح تجي هاد البنت. ما جاتش. ما جاتش. ما جاتش، يعني هي جاية دوات معانا، تفاهمنا معاها، عجبها الصالون، فهمتوا، كتعرفنا حنايا. الغد ليه ما جاتش، شنو السبب؟ حتى هي الله اعلم. الله اعلم، ما عرفناش شنو السبب. ولينا حنا كنصونيو لها، هي اللي ما كتجاوبش. دابا راه هادشي اللي المهم سلطاني. ندوزو نقصوا هاد اللعيبات هادو. جات تاني، جاو تقريبا الاخوان باختصار، جاو واحد 8 ولا 9 البنات ولا 10، هادو كاملين كيجيو هما باغيين يخدموا، هما كيجيو عندنا كيهضروا معنا، بغينا نخدموا هادي، بغينا ندبروا على راسنا كذا، شنو كتعرفوا ديروا، اشنو كنعرف ندير، اشنو كنعرف ندير. OK غدا اجي مرحبا بك، بداي معنا. الغد ليه ما كيجيوش، علاش؟ الله اعلم. كانت وحده اللي بقات معنا شي ايامات، ولكن حتى هي ولات كتقول لنا وليت كنحلم بشي لعيبات وهذا، ما بقاتش. سمعنا حتى هي ما بقاتش باغا تجي، صافي. حتى هي مشات. من تم. واش لدرجة هي ولات كتقول لنا شي حاجة ماشي normal، شي حاجة ندوزو ماشي لواحد normal. الحاجة اخرى، ندوزو لواحد الحاجة اخرى. كاميرات الاخوان، بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي علاش ما دايرينش كاميرات؟ كاميرات كاينين في الصالون. دابا المشكل اللي كان عندنا حنايا، كانوا الكاميرات اللي لداخل في الصالون خدامين كاملين، كاميرا وحده اللي كانت شاده الصالون من برا، اللي كان مدرق هذاك ال panneau اللي فيه السمية ديال الصالون، كنا ما هبطناهاش. كانت الكاميرا فوق داك ال panneau، ما كانتش كتشد الصالون من برا، ما كانتش كتشدو كامل. اما الكاميرات لداخل كاينين. شنو كنت بغيت نقول لهم يا ربي على ال plan شعيب خويا اللي وقع لحمزة فاش كان جا واحد الراجل، فاش جات حيد ليه المراة هي la carte الاولى. ديالو. جات المراة يا ربي. جات المراة. تخيلوا معايا، انا كنت 8 8 ونص كنطلع من الصالون، كيبقى حمزة في الصالون، كيبقى حمزة كيسد حتى لديك 10. حمزة جات عنده واحد client، جات عنده client، قالت لي السلام عليكم، السلام، باغا نصاوب. جلسات، تخيلوا معايا كيصاوب لها حمزة. قال لنا دخلت واحد المراة شوية بحال شوية مسطيه، بحال شي حاجة. المراة بحال مسكينه كتبان لي كتبان هبيله هاد المراة. كتبان يا بحال ربي. هبيله، anormal. مسكينة. كتبان بحال الهبيله. anormal. قال لي دخلت عندنا الصالون، قالت لي دور معايا. هو يقول لها حمزة، قال لها راني دابا. حمزة شنو علاش ما عطاش؟ كان خدام للسيده، ما بغاش يحط يخلي الخدمة ويمشي. قال لها الله يجيبها، قال لها الله يجيبها موت بحال هكا، قال لها الله يجيب. بقات جالسة كتشوف فيه. قال لي حمزة فاش مشات خرجات ما يمكنش باش حسيت. قال لي المشكل ماشي انا بوحدي، يعني حتى الكليانه هي اللي قالت حمزة، قالت لي واش حتى هي حسيتي ما بهاد المرأة؟ ارتاحتش لها، حست بها ماشي فيه. تخيل ماشي معايا شي حاجة. جسمك كتحس بشي حاجة شوكاك، تحس بلحمك شوك. ما يمكنش. السيدة جات دخلات، اشنو دارت؟ الله اعلم. رجعنا الله الكاميرا، أعلم. بانت لنا السيدة هازه بحال واحد الخنيشه وكتبان فيها، فهمتي، كتبان فيها بوهاليه ديك السيدة. واش فهمتوا كيفاش نقول؟ ثاني القضية قلنا OK دازت. صافي ولاو كيجيو اصلا ثاني، ولاو كيدخلوا، ما بقيناش كنعرفوا اشنو دار في داك الصالون. اجي نقول لك شعيب، اشنو كان وصلنا ثاني في البلاصة اللي كانت كتخدم فيها l'esthétique، كانوا ما عرفت قالوا لنا شي لعيبة كانت تما. ما عرفتش. ما عرفتيش؟ المهم ما عقلتش انا بالضبط، ولكن شي حاجة قالوا لنا كاينه تما، ما عرفتش واش حمزة واش شي حاجة واش شي وحده كانت دخلات حسيت هي بشي حاجة في شي اشكال ولا شي لعيبة، المهم شي حاجة بحال هكا. المهم ما علينا، أنا نقول. نقصوا هذه حتى هي. واحد الراجل تا هو جا، ندوي الراجل اللي جا تا هو. سير عاود باختصار. واحد الراجل جا، حنا جالسين نوريكم بحال واحد هكا. الفيديو عندي انا نوريكم. واحد الراجل جا تا هو كبير، راجل كبير كيبان شوية تا هو anormal، جاهز في ايدو ورده، جا عند الولد كان دري. هادي ما غندخلش لكم راسكم دابا، نتوما حلوها معايا الاخوان هاد اللعيبة هادي. انا ما غندخلش ليا راسي صراحة. جاهز في ايدو ورده، لقى بادر صاحبنا كان خدام معانا، جا لقى بادر قدام باب ويقول لي شوف هاد الورده غتديها لهذاك مول الكاسكيط على الدري اللي خدام على السيد حمزة. اللي خدام معانا حنايا، دوا على حمزة اللي خدام معانا، حيت اصلا هذا الدري اللي كنعاود لكم هو اللي مجيري الصالون وخدمته تبارك الله، ما نقولش لكم الاخوان كانت زوينة، يعني هما بغاو يفيزيو تا هو عليه باش يحيدوه بعدا من تما. كان عندهم l'essentiel الاول هو حمزة، صافي مفيزين عليه هو. جا قال لي غتشد هاد الورده غتديها لهذاك مول الكاسكيط، بحال نقزني انا ونقز البنت اللي خدامه ونقز بادر وعطاه لحمزة. الدري. تخيلوا قال لي معايا. هذاك الدري غتصيفطوها لديك مول الكاسكيط. تخيل معايا انت علاش غيجي عندنا واحد ما كنعرفو ما كيعرفنيش، فاش رجعنا الكاميرا شفناه السيد ما كنعرفوش وراجل ما كبير. كيعرفناش وراجل كبير، علاش غتعطيه ورده غتقول لي سير عطية لهذاك فلان؟ اشنو داير معاك ديك فلان اللي غتهدي انت ديك الورده ولا شنو على مولاها شنو؟ هادي داز. ما فهمتش. هادي حتى هي داز هنا. شنو واحد القضية اخرى خويا، كانت حتى هي كتخرج علينا. كان اي واحد الاخوان كنعرفوه كيجي عندنا الصالون كندخل مرحبا به، حنا ما فيناش ديك اللعيبة ديال، ولكن هنا فين كتآذى. هنا ما كتآذى من الناس اللي قراب لك. صراحه. الناس اللي دايرين بك، هذوك هما اللي كتآذى منهم. حنا ما فينا، حنا اصلا ما متربيناش يا اخوانا، كان راه دارنا كنتو كتعرفوا الوالدة الله يرحمها حتى هي كاملين، اللي جا كيدخل، اللي جا مرحبا به. هكا كان عندنا ثاني في الصالون. هذا هو الغلط اللي جا هو درناه، غلط كبير درناه شعر خويا، هو كان اي واحد كيجي كيدخل داك الصالون. وحيت ما عارفينش حسين، راك عارف راه اول خطوة. بصح حنا ما عارفينش. باقي ما عارفين. ديك الساعة باقي ما عارفينش. هنا غندوز معكم الاخوان الفيديو، تخيلوا معايا جفاف، هانتوما غنقولوا لي انتم جفاف كنجفوا به حنايا الصالون ديالنا، اشنو غدير به انت؟ علاش غتجي غتهز الجفاف من حدا الباب وغتشفروه وغديو جفاف؟ تخيل معايا واش كاين شي واحد مثلا بعقلو غياخذ جفاف، غيجر جفاف وغيديه، اشنو غدير به؟ اشنو غدير بالجفاف؟ قول لي. مشات شطابه قبل منه، بعدا مشات شطابه قبل منه. مشات الشطابه الاولى. الشطابه. ومشى الجفاف. غنوريكم الكاميرا اللي كانت شاده الاخوان، كانت شاده شوية من الباب ديال الكاميرا من الداخل. خليكم معايا باش غتشوفوا الجفاف كيفاش تشفر، الطريقة باش تهز، يعني لا حول ولا قوة الا بالله. هادشي اللي غنقول راه قسما بالله اذا كنعاود لكم هادشي ولحمي لحمي مبورش عليه. وهذا اللي هز الجفاف، هذا اللي هز الجفاف حسين، شوف كيفاش محني بعدا باش ما يبانش مع ال fauteuil. واش فهمتي؟ الاخوان باش نخدم لكم الفيديو باش تشوفوه، هو الزيتون هنايا باش تشوفوه. راه يا ربي السلامه. راه ما يمكنش، ما يمكنش. لا اله الا الله. علاش اخويا، علاش شعيب مثلا يديروا، علاش ديروا لي هذه الحالة؟ انا واش درت شي حاجة خايبة؟ واش بدينا درنا projet ديالنا، بغينا ربي يسهل لينا، توكلنا على الله، علاش غتبعونا عليه وغتبداو تسحروا وتشعودوا وتخربيق؟ وها هو دابا مثلا مشى شعيب هو ال projet. واش هادشي كيعني اننا صافي هنا حياتنا وقفت؟ زعما رسالات هما. شي حاجة ولا عمرنا ما يمكنش. هما عاد بالهم بلي بحال هكا سالات. ربي كيشوف، ربي كيشوف، راه كيف ما جا داك ال projet غيجيو بزاف احسن منه قسما بالله. ولكن شوف كيدير اللي فيها الخير، اللي دار هادشي شوف قدام الله. هذا هو هادشي خاصك تفكر ليه، ما تفكرش لي انا صافي حرمتيني من واحد ال projet ولا، بالعكس انا عادي والله العظيم. شوفوا معايا الاخوان هذا الفيديو، شوف بلاتي. شوفوا تخيلوا، شوفوا معايا هاد الكاميرا هذه اللي كانت شاده la caisse، المهم غير كيبان فيها الجفاف. تفرجوا معايا. ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. انتم انا غندور لكم عليها الاخوان هنايا، غنحط لكم فيديو هنا وندور لكم عليه باش تشوفوا الجفاف فين كيبان. راه هو جفاف، ها انا البلاصة اللي غنكون دورت عليها بلاتي 19 22 33، ها هو غيخدم بلاتي. ها هو هنا غيخدم. تفرجوا اخوان، تفرجوا، راه هو تهز. انا غنعاود نرجع. ها انتم لاحظوا معايا، لاحظوا شوف كيفاش تخطف، ها هو فين كيفاش تخطف، ها هو مشى. انا نعاودها لكم، شوفوها مشى. شفتوا تخطف كيفاش مشى؟ ما يمكنش. تخيلوا معايا انسان شنو كيدير بالجفاف. ما يمكنش. انا قول لي انتم هادي تشاهدات. زيد وندوي على الوالدة مني عاودنا لها هادشي كامل اللي طرا، قالت لنا غنمشي نشوف واحد السيد باش الا كانت شي حاجة، راك عارف الوالدين، الا كانت شي حاجة يقول لي شنو كاين، يعني نعرف. تخيلوا معايا مشات عند السيد، قالت لي السلام عليكم السلام، قالت لي انا راه ولدي عنده صالون وراه كيسحروا لي فيه زعما وداك الشيء، وراه جيت باش نتشاور معاك تقول لي زعما شنو كاين. ومع قالت لي بحال هكا حسين، راه اقسم بالله العلي العظيم، مع قالت لي بحال هكا، قال لها الصالون ماشي فيه بوحدو، راه فيه هو وفيه حسين صفي الدين وفيه حمزة. دابا تخيل معايا، وقال لها الصالون كاين ورا de facto بحال هذا، يعني انا ما يمكنش. هذا هو اللي قالوا لينا حتى الضرب هذا. دابا هذا فاش كاين حنا. غيكونوا الناس اللي قادوا هادشي مثلا كانوا كيمشيو عنده، وما دار معنا حتى شي حل، يعني ما كان حتى شي حل. عطانا واحد الماء ديال الرقية وداك الشيء، صافي درناه، صافي هادشي اللي كاين، ما كانش شي حاجة اخرى زعما. الايام الاخيرة اخوان صافي عرفنا القضيه، فان يعني حتى الخدمة ما بقاش، كان الصالون غادي تبارك الله مزيان. مزيان. الصالون كان غادي الحمد لله، مزيان. خدامين بخير فهمت. وعلى خير. اواخر ما بقاش الخدمة بزاف. صافي عرفنا، ولينا حنا كنديروا الرقيه، القران، كنرشوا الملحة داكشي وصافي. الدري اللي كان خدام معنا الاخوان قال لنا راه وليت كنحلم. حتى هو، ولا كيحلم. وليت كنحلم بالصالون، كنحلم بشي حوايج. مرض الام ديالو خافت عليه، قالت لي احسن ولدي شبع عاد وهذا. صافي تما الاخوان قررنا نسدو الصالون. دابا المغزى من هادشي كامل اخويا شعيب هو هاد الناس اشنو درنا ليهم حنايا اخويا، اشنو استافدوا مثلا حنا سدينا هاد ال projet؟ دابا واش شوف، استافدوا شي حاجة انت زوينه؟ انت حسين، دابا الخلاصه، الخلاصة ديال هادشي شي راه ماشي حنا بالضبط، راه اي واحد يكون ناجح في حياته يكون غادي مزيان غيلقى هادشي ضروري، غيلقى وحدين باغيين يهرسوا كيحفروا. دابا المشكل النجاح عنده، النجاح ديالك انت مشكل عندهم هو. هذا هو المشكل. النجاح خاصهم ديالك الاخوان انت تخيلوا مشكل معايا، عندهم. حطيت فيديو في تيك توك شي وحدين كيتشفاو كيضحكوا. علاش؟ حيت السيد سد projet ديالو، كان عنده projet ما كانوش وسدو. فرحانين، سد ال projet فرحوا. فرحوا. دابا تخيلوا هادي معايا. ما يمكنش. تخيل يا صاحبي. ما يمكن. قمة الحقد. هذا الشيء غير انت ما كدير حتى شي حاجة خايبه. دابا تخيل معايا دابا انت حسين فاش كتكون مثلا كتفرج طالع كتفرج وكيطلع لك واحد ما كتعرفوش دير projet و automatiquement يسهل في خاطرك عليه، كتقول اللهم الله يسهل بارك. عليه. تقول الله خاطرك، ما يسهل عليه، كتبش خاطرك. الله يبارك ودا صافي ندوز. علاش غنحسدو؟ ندوز. علاش؟ حيت هو ما دار projet فرحان، حتى انا بامكاني نديرو، راه كل وقته. دابا هذاك داروه في هذه الوقيته، انا نقدر ما كتبش لي ربي في ديك الوقيته غنديرو في وقيته اخرى. في وقيته راه أخرى. كل وقته اصاحبي. وحاجه اخرى، واللي حاجة بغيت اخرى. نقول لكم الاخوان، شوف شعيب سير كمل اخويا باش تقول. سير. سالي هنايا سير. كمل. انا نقول الكلمة الاخرى، نقول الكلمة الاخرى. سير اخويا سير. ها انتم دابا واحد، دابا اللي بغيت نفهم انا دي ما تفهمتش ليا هاد العلم يعني. تخيل معايا كيفاش الناس اخويا حسين كتمشي تخسر فلوس عند فقهاء علم الله شحال كيطلب لها هاد الفقيه وشحال كيبغي باش ادي واحد اخر. انا هادي ما كتفهمش ليا كيفاش لا، أنا كتخسر فهمت. فلوس قسما بالله اخواني باش ادي واحد أديت اخر. في صحتي انا بعدا راه ضعافيت باش تعرفوا، قسما بالله راه هادشي غيشوفوه. الماكلة ما بقيتش كناكل، النعاس ما كنعش في الوقت، غير باش تعرفوا راه لقيتها كاملة اخواني اللي كبرت عليكم فيها. راه هذاك الشيء راه يا رب السلامة راه ما كنتش normal. راه دابا يلاه كنحس براسي شوية الاخوان، يلاه دابا بديت غنرجع للتريني رغم هادشي كامل ورغم هاد الصعوبات كاملين غادي نعاود à zéro. غنقول لي بعد هادي جاية حسين، هادي تخيلوا معايا انا كيف وحسين ما مشى هذاك غيجي projet احسن منه. غيجي سير واحد أخويا، آخر سير. أحسن. سير. تخيلوا معايا انا وحسين بعدا باش تعرفوا راه كنا كنفكروا كل نهار باغي نوضوا نصور، هادي à part بعيد عن الصالون. كل نهار باغي نوضوا نصوروا كنبروغراميو، كيخرج شي plan ما كنصوروا والو. تخيل والله ايماجينيو العظيم، معايا. قسما بالله الاخوان ورحمة ديك المهمة بيمكنش. العزيزة في القبر. كنبغي وصلت بيا لدرجة ان التليفون ما كنقدرش ندير به story هكا، نهز التليفون ونقول لكم غير صباح الخير السلام عليكم، ما قدرتش. وتخيل معايا شعيب، دابا مورا ديال نساليو الفيديو، تخيل معايا شفت commentaire مؤخرا في تيك توك، يا ربي commentaire على حطيت فاش حطيت دابا حطيت واحد الفيديو كنقول لهم فيه دخلوا لليوتيوب راه غتفهموا، غنعاود لكم plan كامل وكذا، فهمتي؟ واحد كيضحك، كتسمعني؟ شعيب مشى ليه الرئيس، كتسمعني يا شعيب؟ ما بقيتش كنسمع والو. دابا كتسمعني؟ دابا كنسمعك، كان شي مشكل؟ OK صافي، قطعت عاود صافي. سير. قلت لكم مؤخرا هاد المرة هادي نقطعوا هاد الفيديو. مؤخرا فاش حطيت الفيديو في تيك توك اصاحبي وكنقول لهم، راه شنو كانوا شنو داروا، ودخلوا اليوتيوب، انا غنحط لكم فيديو ان شاء الله في يوتيوب، دخلوا اليوتيوب. واحد كتب لي في commentaire ها كيضحك زعما كيفاش دخلوا اليوتيوب دابا انت كتستحمر فينا زعما باش ندخلوا نتايا ويطلع لك المونتيزا. تخيل معايا بنادم ما بغاكش تعاود ترجع زعما تخدم ولا تلوح في يوتيوب. انا يوتيوب لا. راه ماشي زعما قلت لهم فيديو راه يلاه بديت في يوتيوب. انا راه بديت في يوتيوب في 2016، يعني نتوما عرفتوني بيوتيوب. Donc فاش غنبغي نعاود شي حاجة ولا غنبغي نخوي قلبي، غنعاودو لكم فيديو في يوتيوب. ما يمكنش ليا دابا هو الفيديو فيه 20 دقيقة ولا 24 دقيقة غادي نحطو في تيك توك، impossible. يمكنش، نحط قصة ما يمكنش. كاملة في تيك توك، يعني ضروري يوتيوب. واحد كيضحك، انت باغي دير، باغي، يعني بنادم تخيل معايا l'état اللي واصل لها. هذا الخبز. ما فهمتش. هذا الخبز. والله. الخبز ديال والله. بنادم اخويا، الخبز كيفاش بنادم نساليو كيبقى خويا شعيب، شعيب. نساليو. نساليو الفيديو هنايا. اللي بغيت نقول لك شعيب، وتا الناس دابا انا طالقين فيديو، حتى هما بغيتهم يقولوا لي في les commentaires projet دابا شنو بان لك اخويا شعيب؟ واش حتى نتوما قولوا لي يا اخوان في les commentaires المهمة ديالكم، حيت vraiment دايخين، انا وشعيب دايخين. ال matériel اخويا شعيب، واش نبيعوه ولا نخليوه؟ الاخوان نصيحة تعطيوها لنا، واش نبيعوا ال matériel ونديروا نشوفوا شي حاجة اخرى، ولا نشوفوا محل اخر في بلاصة اخرى ونعاودوا نديروا داك ال projet؟ حنا نشوفوا خليو les les commentaires commentaires. ديال الناس شنو. ياك نشوفوا les commentaires ونشوف. les حيت commentaires دابا حتى هذا شنو. شعيب، حتى انا وياك كنبقاو نتردوا، مرة كيقول لي نبيعوا اخويا ال matériel، مرة كنقول لي انا لا. شوية كدوز الوقت كنقول لي شعيب كنا بعنا داك ال matériel غادي يبقى محطوط، شوية كيقول لي هو لا. دايخين. نتوما في les commentaires قولوا لي الاخوان، واش نوقفوا هذا ال projet حدو هنايا ونبيعوا ال matériel، ولا نخليو ال matériel ونشوفوا شي محل اخر ونفتحوا projet؟ هذا وهذا هو الشيء اللي اللي كاين. كاين. وشكرا لكم. وبغيت نقول لهادوك الناس اللي داروا هذا الشيء، انا اكيد انا متاكد اخويا شعيب غيتفرجوا في هذا الفيديو، حيت هذا الفيديو يشوفوا فاش غيطلع كي خاصهم ليهم، كي خاصهم. هما. انا بغيت غير نقول لكم راه قسما بالله وبرحمه ديك ميمتي العزيزة اللي في القبر، ما نسامح لواحد فيكم، لا دنيا لا اخره. تان. وهذا ما كان. تان. انا راه عارف شكون 100%، ولكن وعارفين هادشي كم ما واحد داخلش واحد. فيه شخص واحد. داخلين فيه، اسمح لي مشات لي كيس، هادشي ما داخلش فيه شخص واحد، هادشي كي مديور هنا ومديور هنا ومديور هنا. داخلين حنا بزاف. عارفين حاجة واحده. كتسمعنا شعيب ياك؟ كنسمعك. صافي، حنا عارفين حاجة واحده. انا غير بغيت نقول لكم قسما بالله لا انا لا هذا السيد هذا ما مسامحين لكم لا دنيا لا انا اخره. ما مسامحش. غدا قدام الله ان شاء الله غادي نتحاسب. وراه عارفينكم واحد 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 واحد. والله العظيم. واحد. وشكرا لكم الاخوان، وما تنساوش تقولوا لي الله يحفظكم في les commentaires اشنو نديروا، واش نوقفوا هادشي هنايا ولا نشوفوا محل اخر ونديروا ونعاودوا نفتحوا الاخوان. وهذا ما كان. شكرا لكم كاملين وبوسه كبيرة لكم، تهلاو ليا. تهلاو ليا في راسكم، bye bye. bye.